قناتكم قناة ليكو ديما غايبة كل مرة نجيبوا موضوع ونجيبوا حكاية جديدة نبارتاجيوها معاكم ونحاولوا نحكيو ونتعرفوا على التفاصيل متاعها والناس الكل تتفرج والناس الكل تستفادوا من الخبرة وخاصة انه ضيفنا المرة هذه ضيفنا عم العيد رجل محلاه رجل كما تشوفوا معناتها جينا من بير علي بن خليفة باش نزيدوا نحكيو معاه أكثر وباش نزيدوا نتعرفوا على حكايته أكثر. كان يخدم خضار في بن خليفه وبالحق حاجه من بين الحاجات هذه اللي شدتني معناتها وفي المرشي والكونتاكت وكان بكلمته مازال للتوا بكلمته في بن علي بن خليفه باش خليه هو يحكي على روحه وما نحبش نحكي عليه برشا. عسلامة عم بالعيد. اهلا وسهلا بك اخت رباب. لاباس عم العيد كما حكينا بكري شويه 22 سنه من الخدمه في وسط التجاره في وسط الخضاره وكذا، كيفاش كانوا 22 سنه هذوما عم بالعيد؟ والله كانوا جنة، كانوا جنة قبل بعد شنو نوع التجاره كنت تخدم فيها؟ شو نخدم خضار، نخدم في الخضرة، نخدم في الخضرة والتوابل سلعة ليبيا كل شيء نخدمه لاباس والحمد لله. معناتها توا الناس اللي في بير علي بن خليفه وباش تتفرج فيك باش تعرفك. يعرفوني اشهر من نار على علم. غني على التعريف. الحمد لله الحمد لله. الناس الكل تحبنا والناس الكل نحبها، الناس الكل اخوتنا والناس الكل ولاد بلاد نجم تقول ناكلوا في قصعة واحدة، وبالطبيعة ناكلوا في قصعة واحدة يعني الناس الكل. ثم اللي يحبك وثم ما يحبكش وثم كل حد، هذيك حاجة كل بشر خليه بينه وبين مولاه، كما ماكش مش تحكي عليه ولا تحطيه في مخك ولا توجعي به راسك ولا حاشاك. البشر ما يسواش ما يسواش راه. والله وكنا نخدموا لبس علينا نحمد ربي نشكروه. نباح بحين الشر ما عملناهش، الشر ما عملناش وبحاول لا ماناش مش نعملوه هيك هو. كيفاش كانت ظروف الخدمة مثلا؟ معنا وقت تمشي للمرشي تمشي للنصبة، شنو تحضر، كيفاش تروح، شنو تفطر، كيفاش كانت العلاقات نتاعك بالضبط؟ كيفاش كان؟ والله بالنسبة لي أنا كنت السكنة ثم نسكن في وين نخدم نايا، نسكن ثم لاباس الحمد لله. الصغيرة يقروا، مرتي تخدم معاي، عدت معاي الحلو والمر كما يقولوا فيها، خدمت معاي وقفت معاي بنت فاميليا الحمد لله. تعبنا وخدمنا ومصورين وماناش حاسين به التعب نخدموا. كون في الاخر تفرعست الامور. العبد لله قدام اثنين مشيت لليبيا في 2019. شديت غادي في ليبيا، شديت 3 شهور شدتني عصابة في ليبيا. إصابة مجهولة معناتها ما تعرف ما هم كتايب غادي، كتايب شدتني كتيبة قعدت 3 شهور محسوب غادي. شدوك كيفاش؟ انت تمشي في الشارع هكاك وهم شدوك؟ في تاكسي شدوني في التاكسي، هبطونا هزونا المعسكر، سكروا علينا ثم عم بالا بينا حد ما. شنو هي التهمة؟ علاش شدوك؟ شنو قالوا؟ هم قالوا انتم توانسه مع حفتر ولا خليفه حفتر ولا. يا ولدي احنا ناس خدامه لقيت خبزه هيك اهو. قعدنا 3 شهور وسيبونا روحنا. تكلم علينا مجلس النواب، تكلم علينا الرئيس قيس سعيد، تكلمت علينا الناس الكل وروحنا والحمد لله. جيت نلقى الدنيا مقلوبة، لا عاد براريك لا عاد وين نخدموا لا عاد معاناة، ولا هي كل يوم بمعاناة وكثرة المشاكل. يعني بعد 3 شهور اللي عديتهم في ليبيا تغيرت الأوضاع، ما كان مش كما خليتها؟ لا مش كما خليتها. كي روحت نلقى الناس كلها مش تحول، وجت قوة عامة حولتنا ورئيس البلدية فرع سهم سيب البلدية ومتولهي ب4 ولا 5 عائلات يلقطوا في خبزة ويخدموا على أرواح. هذاك هو. وصل الشجر اللي ثم شجر مزينين به الشارع، وصل القصة بالموتير
قصة قصان ما خلى شيء، وما حولناش، قعدنا ثم. بعد حولونا دخلنا المرشي بعد الكورونا نخدموا ولباس، خدمنا ولباس، اما ما خلوناش رايضين، ما خلونا. صارت برشا مشاكل. السبب الوحيد فيها هو النهض. ما عندنا حتى مشكلة، لا مع الشرطة، لا مع حرس، لا مع معتمد، لا مع مواطن. ما عندنا حتى مشكلة مع مواطن. السيد هذاي رئيس البلدية المشكلة الكبيرة عنده بشر يلقط في خبز، راهو يوقف لك الشوك. وخدمنا الحمد لله، تفرعست الامور. وكما قلت لك قبل، راهو جيتي ماهيش من السهل. اي واحد في بلاصتي هنا ساعتها كان يعمل نفس البرنامج ويخرج ما يقعدش خير، من غير ما نسمي الاسماء. نعرف كل شيء ونعرف يعني كل. جاتك تهديدات؟ يعني كانت حياتك ربما معرضة للخطر ولا تحبش تحكي فيه؟ بالطبع ما نحبش نتوغل فيه الموضوع هذا، ما نحبش نتوغل فيه ياسر. اصحابي عارفهم والناس الكل عارفها ونعرف كل كبيرة وصغيرة في بير علي. صحيح نعرف كل كبيرة وصغيرة في بير علي، نعرف الكبير ونعرف الصغير ونعرف نعرف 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 نعرف. ما نجمش نوضح وما نجمش نتكلم. عندك حق. نسكت خير، تسكت هيك هو. اما اللي يعرفني عرفنا ايش نقص. وربما هذاك علاش قررت انك باش تهاجر، باش تكمل تعيش حياتك في فرنسا. تسمعي بها الهروب والاخلال عشايش، هذه هي. هيك خير، هيك خير والحمد لله. غربة خايبة، غربة صعيبة، ما ننصح بها أي حد، ما ننصح أي حد باش يجي. واللي يجي فرنسا قدامه، ما أعطيه شيء، يجي مرحبا به. والسلام عليكم. شكرا لك. الله يرحم والديك، بارك الله فيك.